বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম আলহামদুলিল্লাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল্লাহ ওয়া বা'দ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الصدقة سقي الماء لله الحمد والشكر اليوم تم افتتاح عبر سبيل بير سطحي صدقة جارية عن محمد قاسم محمد وأميرة حامد إبراهيم حفظهم الله نسأل الله أن يتقبله منهما ويكتب لهما أجره ويرزقهما الفردوس الأعلى من الجنة آمين تقبل يا رب العالمين اللهم اجعل هذا البير في ميزان حسناتهما يوم القيامة وأسكنهما في الفردوس الأعلى من الجنة وبارك لهما في أموالهما وأولادهما وذرياتهما وأهل بيتهما وفي كل خير اللهم احفظهما من جميع المصائب والبلاء اللهم احفظهما من كل سوء ومن كل فتنة ومن كل آفات ومن كل مصائب ومن كل مرض اللهم ارزقهما الصحة والعافية والسلامة ورزق الحلال آمين تقبل يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم